الحمد لله وحده أمر أن لا تعبدوا إلا إياه وذلك دين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. أشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. صلوات الله وسلامه عليه. عباد الله، اللغة أصوات يعبر بها كل قوم عن مرادهم. العرب سموا عربا لأنهم لا يزالون موسومين بين الأمم بالبيان في الكلام والفصاحة في المنطق. وقد وصف الله تعالى لسانهم بالإبانة في قوله: نزل به الروح الأمين على قلبك بلسان عربي مبين. وقد انتشرت اللغة العربية مع انتشار الإسلام، وتبوأت مركز الصدارة في أنحاء العالم المعروفة وقتها وفي شتى فنون المعرفة، واستوعبت حضارات الأمم المختلفة وثقافاتهم، وزادتها وعدلت فيها وافتكرت لتقدمها للعالم علوما وفنونا واختراعات ومعارف شتى، نهل العالم من معينها أجيالا بعد أجيال. ويكفي اللغة العربية شرفا أنها لغة القرآن المحفوظ الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، وأنها لغة الحديث الشريف ولغة محمد صلى الله عليه وسلم. ولا تكون معرفة السنة والقرآن إلا بها، ولا يكمل فهم علومهما بدونها. أيها الأولياء والمربون، لقد كان سلفنا الصالحون يعنون بالعربية ويعاقبون صبيانهم على اللحن ويثيبونهم على الفصاحة والبيان. يقول عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها تنبت العقل وتزيد المروءة. وكان الحسن البصري يقول: ربما دعوت فلهنت فأخاف ألا يستجاب لي. وكان أيوب السختياني إذا لحن استغفر الله. وسمع الخليفة المأمون بعض ولده يلهن فقال: ما على أحدكم أن يتعلم العربية فإنها يتعلم العربية يصلح بها لسانه ويفوق أقرانه ويقيم أوده ويسجن مشهده. كما قال الإمام الشافعي رحمه الله: إن اللغة العربية أوسع ألسنة مذهبا وأكثرها ألفاظا ومكانتها عظمى في هذا الدين، وما علينا إلا البلاغ.